الدجاج ديالي دخلته لل four غير شوية يتشمع، ولكن خدا واحد اللون هائل، لانه هو بالطبع داك الزعفران الحر كيعطيه لون مع الخرقوم. فملي دخلته للفران انا ما كنخليهش يقصح في الفران، غير كنشمعو صافي. وغادي نقدموا الدجاج ديالنا بهذه الطريقه. بغيتي تقدميه بالزيتون، بغيتي تقدميه بالحامض والكبيدات والقنيصه، كيف ما بغيتي تقدميه. غير هو كيجي على طيبة الحامض، ما كيجيش يعني ماشي الطياب اللي غادي تقدري ديري ليه اللوز اولا ديري له شي حاجة اخرى. الدجاج مدغمر كيجي على الطيبة ديال الحامض، هذيك المريقه ديالو كتبقى خاطره ومدمعه كيف ما كنقولوا. وهذيك هما الكبيدات. انا اكتفيت بالكبده، يعني ما درت لا زيتون.